ولا يوثق وثاقه أحد. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. صدق الله العلي العظيم. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. تقام صلاة الجمعة العبادية في الصحن الحسيني الشريف بإمامة سماحة السيد أحمد الصافي وفقنا الله وإياكم لإقامة شعائر الله تعالى، وأفلح من صلى على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن عليًّا ولي الله. أشهد أن أمير المؤمنين عليًّا وأولاده المعصومين حجج الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. حي على خير العمل. حي على خير العمل. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. الفاتحة مع الصلوات.
وبركاته. أوصيكم أحبتي ونفسي الجانية بتقوى الله تبارك وتعالى والسعي لمرضاته والأمل بما عنده من عظيم المثوبة وحسن الوفادة. تقبل الله أعمالكم في هذا الشهر الحرام، شهر سيد الشهداء عليه السلام. بدءا تعازينا لجميع من يسمع كلامنا وإلى مراجعنا العظام، ونقدم التعازي لصاحب الثار الإمام المهدي صلوات الله وسلامه عليه بذكرى شهادة جده الإمام الحسين عليه السلام. لعله من الأحاديث التي لا تنتهي هو الحديث عن سيد الشهداء عليه السلام، ولعلنا ذكرنا في أكثر من مناسبة ما للإمام الحسين عليه السلام من أثر بالغ وكبير في الحفاظ على دين جده صلى الله عليه وآله. وقد مارس سيد الشهداء عليه السلام كل الوسائل المتاحة من أجل أن يبقى هذا الدين كما جاء به النبي، ومن خلال وجوده مع أمير المؤمنين مع أبيه ومع الإمام الحسن عليه السلام إلى ما بعد شهادة الإمام الحسن عليه السلام. وطبعا هنا أحب أن أيضا ألفت النظر أن كل انحراف لا بد أن يظهر للملأ. يعني إذا كان يمكن أن تدلس الحقائق فإن عمر التدليس قليل، فلا بد أن تظهر الحقائق. ولذلك الزيف الذي واجهه الإمام الحسين عليه السلام، هذا الزيف أيضا هو دل على نفسه بأنه منحرف، وذلك لأن الذين واجهوا الإمام الحسين عليه السلام لم تكن فيهم رائحة المسيرة النبوية الصالحة. يعني لم يكن أحد من الذين واجهوا الإمام الحسين عليه السلام يعلن انتماء حقيقيا وسلوكيا للنبي صلى الله عليه وآله. نعم، في مقام التدليس على عامة الناس هم يظهرون أنهم ورثاء أو ورثوا النبي، لكن السلوك الخارجي كله كان مقرون بالاستهتار والظلم والفسوق وتجاوز الحدود. ولا شك هذا المعنى يكشف على أن هذه الطبقة التي تسنمت زمام الأمور هي طبقة بعيدة كل البعد عن دين النبي صلى الله عليه وآله. في بعض الحالات الأمة تقع تحت تخدير السلطة، وهذه السلطة تحاول بما عندها من إمكانات أن تصنع تأريخاً جديداً ليس له واقع، لكنه يمكن أن ينقش في الكتب، وذلك عن طريق بذل الإقطاعات والأموال والمناصب وشراء الذمم من أجل أن يخترع تاريخ جديد. وأنتم أيها الأخوة تعلمون أن التاريخ
عبارة عن وقائع خارجية، وهذه الواقعة الخارجية إذا وقعت لا يمكن أن تنفى أو تفنى. الشيء إذا وقع لا يمكن أن يرتفع. فالتاريخ له جنبتان، هناك تاريخ واقعي، هناك أحداث قام بها النبي وقام بها الإمام أمير المؤمنين وقام بها الإمام الحسن والحسين عليه السلام، هذه أحداث واقعية. الكم الذي وصل إلينا قد يكون قليلا، لكن أنا أتحدث عن الأمر الواقعي. من جاء بالنبوة، من جاء بالكتاب بالقرآن؟ النبي صلى الله عليه وآله. ماذا فعل النبي خلال فترة نبوته؟ فعل أشياء كثيرة. بعض الأشياء التاريخ نقلها، وبعض الأشياء التاريخ لم ينقلها، لأن النقل يضر الناقل. وهناك وقائع تاريخية ليس لها وجود، محض افتراء، لكنها تكتب. هذه المحاولة أن نخلق تاريخا جديدا، وبالنتيجة نخلق أبطالا جدد، ونخلق أحداث مثيرة جدد، تحتاج إلى جهد ومال وسلطان. وفعلا حدث هذا، وكتبت صحائف من التاريخ وأكذوبات كثيرة جدا حتى تلقاها الناس كأنها حق صراح. وهذه محنة تبتلى بها الأمم عندما يسرق التاريخ ويبدل، تبتلى بها الأمم. وطبعا الذي يميز عادة عقلاء القوم، ترى الذي يميز هو الشاهد، يعني الشاهد الحادثة. الآن عندما تمر عندنا حادثة قبل 10 سنوات أو 20 سنة، نحن أحياء يمكن أن عندما نسأل نجيب عن واقع القضية، لكن بعد الموت الذي سيجيب بدلا عنا الكتاب، الوثائق. ولذلك لاحظوا تاريخيا هناك فصل حقيقي حدث ما بين مقر الوجود النبوي في مكة والمدينة، ثم بعد ذلك الانتقال إلى الكوفة وإلى الشام. هذه الثلاث مناطق هناك فصل كامل كان بينها، وهناك حقائق موجودة في هذه البلدان الثلاثة، وهناك زيف لم يكن موجودا أصلا لكنه كتب، حتى جندت أقلام أن تكتب، وبالنتيجة كتبوا الذي لم يطلع، خصوصا مع الأزمان القديمة، لم يطلع على حقائق أخرى، تصور أن هذا هو الحق. ولذلك الإمام الحسين عليه السلام عانى معاناة كبيرة وكثيرة جدا في إقناع الناس أن ما عندهم هو ليس دين النبي. وهذه المعاناة أكملها الإمام السجاد وزينب عليه السلام. والتفتوا إخواني، هذه نقطة في غاية الأهمية. ليس من السهل على الإمام الحسين أن يعطي دمه. هذا الدم لا بد أن يكون ثمنه أيضا أن يكون شيء باهظ، شيء كبير. يعني عتاة المجرمين يتسلطون على سيد الشهداء وعلى أهل بيته ويسفكون دمه في كربلاء، هذا المعنى بنفسه ثمن، يعني جريمة نكراء. الإمام الحسين عليه السلام كان يعلم أن هناك معركة سيقتل فيها، ولا الإمام الحسين يعلم فقط، وإنما كان من قبله يعلم النبي
وأمير المؤمنين. والإمام الحسن في لحظات موته كان يقول: لا يوم كيومك يا أبا عبد الله. الثمن الذي سفك فيه هذا الدم الحرام في الشهر الحرام، الإمام الحسين يعلم أن لابد أن تحصل هناك نتيجة كبيرة أزاء هذا الدم، وهو أن هؤلاء الناس كانوا ينسبون للنبي صلى الله عليه وسلم شيئا لم يقله، وكانوا يعتقدون أن الحق ليس مع هذه الوراثة للنبي، وإنما الحق مع أشخاص يعتقدون أن هؤلاء هم أقرباء النبي من جهة وهم أحق بالأمر من جهة. ولذلك البعض كان عن سذاجة يعتقد أن الإمام الحسين رجل خارجي، وكان يعتقد بحق لأن فتح عينيه على وجود يرى أن هذا الوجود هو وجود النبي، أقرباء النبي هؤلاء، والذين جلسوا مجلس النبي بأمر النبي، وهؤلاء هم الذين يمثلون دين الله تعالى. وهؤلاء لم يعرفوا المدينة، لم يعرفوا مكة، لم يعرفوا الكوفة، فشبت أعوادهم وأذهانهم على هذه الثقافة. وأنتم تعلمون إخواني، هذا التاريخ عندما يكون هو التاريخ الرسمي للدولة، هو التاريخ الذي يجب أن يدرس، هو التاريخ الذي يجب أن يبلغ. اجلسوا في المساجد وانشروا هذه الفضائل، ولا تنشروا فضيلة لأبي تراب. هذا تدريس ممنهج. فهؤلاء فتحوا أعينهم على هذا الوجود، وبالنتيجة الناس تنقاد. التفتوا إخواني، هناك مسألة اجتماعية في علم الاجتماع. الناس في بعض الحالات تنقاد، الناس تصنع الظالم، الناس تقبل بما يقول، أغلب الناس تطلب العافية. ما لنا وهؤلاء، بحيث يتصور أن الإمام الحسين صارعهم على ملك، وإنما هؤلاء يملكون، والإمام الحسين يريد أن يملك كحالا، فهو من طلاب الدنيا. فالناس تنكفئ ويعتقدون أن الإمام الحسين هو طلب ليس طلبا شرعيا، لم يطلب حقه، وإنما الحق ليزيد. الإمام الحسين نازعه في ذلك. ولذلك هذه القناعات عندما تتبدل وتكون قناعات أخرى، الأمم تقع فريسة في ذلك. وكلما كانت الأمة جاهلة كلما قبلت أن تقع في هذا الزيف. وهذه مسألة اجتماعية خطرة جدا. سيد الشهداء عليه السلام والتراث الخاص للأئمة عليهم السلام، للنبي وأمير المؤمنين والإمام الحسن والعائلة، يعرفون الأمور كيف بدأت تجري. ولذلك الإمام الحسين عليه السلام بدأ يطرح مشروعا، هذا المشروع غير منفك عن مشروع جده. وإنما خرجت لطلب الإصلاح في أمة جدي. هذا المعنى، كون الإمام الحسين عليه السلام قاد هذا المشروع وأمام تداعيات في منتهى الخطورة، أمام واقع مزيف وواقع صعب فيه شيوخ وفيه علماء ينسبون وفيه رواة وهم يروون عن النبي. لاحظوا هذا وجود خطر، ليس من السهل أن يقظ هذا الوجود الإمام الحسين أو الإمام السجاد أو زينب عليه السلام، لولا أن الإمام له القابلية على أن يفهم هذه الأمور وله القدرة على أن يزعزع هذه الأمور.
وإلا المنهجية التي اتخذها سيد الشهداء والإمام السجاد وزينب عليه السلام في غاية الأهمية. زعزعت كيان فكري قائم على اللاشيء، قائم على الزيف، قائم على عدم التأريخ. ولاحظوا إخواني، التأريخ مهم في معرفة الأشياء. نعم، واقعا علميا التاريخ لا يصنع العقيدة، العقيدة هي التي تصنع التاريخ. لكن الناس عندما تندفع وتنقل لها تزييف الأشياء تعتقد بهذا المنقول، وبالنتيجة ترتب عليه أثرا عقائديا أو فقهيا. ولذلك اعرف الحق تعرف أهله. وبدأ هذا الزيف بحيث النفوس كانت مهيئة إلى أن تقتل سيد الشهداء. ونقلنا بخدمتكم يوم 10 من المحرم الإمام الحسين لم يبادئ بقتال، وأنا بدأ يخطب فيهم أن هؤلاء آلاف مؤلفة جاءوا من أجل أي شيء. بدأ الإمام يحتج عليهم بقتيل قتلته، سنة بدلتها، إن كانوا يعرفون السنة. لا يجاوبون، لا يوجد جواب. لا، ماذا نقاتل؟ قضية أنه أنت ابن قتال العرب بغضا بأبيك. لاحظوا الجاهلية. ثانيا، لا بد أن تنزل على حكم الأمير، لا يوجد شيء آخر. قضية عصبية قبلية، وكأن أمير المؤمنين قتل الناس اللي كانوا أهل حق. هو النبي قتلهم، النبي قتلهم، الأمير قتلهم، هؤلاء الذين وقفوا ضد النبي. فإذا الدين بمعنى أن وصل إلى قلوب هؤلاء لم يكن. ثم بعد ذلك أنه لماذا تقاتل؟ لا بد أن تنزل على حكم الأمير. من الأمير؟ ما هو تأريخ الأمير؟ تأريخ الأمير ما هو؟ النسبي والفكري. ممكن الآن نصدر للعالم تأريخا مشرفا للأمير الذي قاتل الحسين عليه السلام. إلى العالم الآن بعد 14 قرن نصدر تاريخا مشرفا إلى العالم على أن هذا الذي قاتل وقتل الإمام الحسين له أكرومة وله عرق وله تاريخ وله أثر. من هؤلاء؟ هذا العمى الذي كان عليهم. انزل على حكم الأمير. والإمام بدأ يخطب، لعل فيهم أحد اشتبه عليه الأمر، لعل فيهم أحد لا يفهم. بدأ يذكرهم بأبي سعيد الخدري موجود حي. هل يوجد ابن بنت نبي غيري؟ اسألوا العالم، هل يوجد أحد غيري أنا وأخي الحسن؟ لا يوجد. وهذا من الحجج على هؤلاء. إن كانت قلوبهم وعقولهم قد تشبعت بذلك النهج الأموي، فإن الإمام الحسين لا أقل هؤلاء الموجودين ألقى الحجة عليهم. كانوا لا يسمعون. حتى بعد أن استشهد الإمام الحسين وجيء برأسه الشريف إلى مقر الخلافة الإسلامية التي جاءت يفترض بنهج النبي، ماذا كان يقول يزيد؟ ليت أشياخي ببدر. ثم بعد ذلك فلا خبر جاء ولا وحي نزل. بها الصراحة والصلاثة والخبث والانتقام. طبعا هذا وجود دولة سخرت من أجل أن يقتل سيد الشهداء. إذن ما هو الجهد الذي لا بد أن يبذل في مقام أن ترجع الناس إلى ما كانت عليه؟ ولذلك الإمام السجاد في كلمته البليغة
أعتقد حتى بعض النقلة لم يفهموا سر هذه. جاء الإمام السجاد مع العائلة بلا الحسين وأبي الفضل والأصحاب والأخوة، واضح أن استشهدوا. هذا عندما يسأل من الغالب، الإمام السجاد يقول إذا أذن المؤذن تعرف من الغالب. لاحظوا هذا منهج يبحث عن نبوة، حاولوا أن يجهضوها. منهج يريد أن يرجع الانحراف، بعد أن انحرف يريد أن يرجع العدالة. وذاك منهج يبحث عن ملك الري، ومنهج يبحث عن ملك زائل، ومنهج يبحث عن أطماع، ومنهج يبحث عن دنيا وعن شهوات وعن خمور وخنازير وقردة. لذلك إخواني ألفت النظر إلى قضية. الإمام الباقر عليه السلام الذي أيضا كان أحد الشهود على واقعة الطف، عندما زار الحسين بزيارة عاشوراء، كثير من الأمور في زيارة عاشوراء قلبت بعض الأفكار المنحطة المنحرفة. فالإمام أراد أن يبين، بعد أن بين الإمام السجاد وبعد أن بينت زينب عليه السلام، الإمام بين واقعية الإمام الحسين من خلال الزيارة. واستمر نهج الأئمة الأطهار بالحث على زيارة الإمام الحسين وإذكاء المآتم والإبقاء على ذكر سيد الشهداء عليه السلام، وحتى كانوا يمارسون هذا العمل بأنفسهم الشريف. ولذلك إخواني يعني هذه نصيحة لكل الأخوة الأعزاء، يعني جيلنا جيل الشباب لا بد أن تتركز في ذهنه قضية إقامة الشعائر والمآتم، وهذا التراث لا بد هذا الجيل أن يعرف. عندما يحضر مجلس العزاء لا بد أن يعرف هذا الحضور المبارك هو امتثالا لأمر الأئمة الإمام الصادق في أن احضروا وأحيوا أمرنا واحضروا المجالس. والإمام الرضا يقول أن يوم الحسين عليه السلام أقرح جفوننا. هذا الجيل لا بد أن يعلم أن بعد 14 قرنا هناك جهد كبير بذل من كل الطبقات الاجتماعية في أن يبقى ذكر الحسين عليه السلام إلى ما وصل إليه الآن. وهاي مجالس الذكر، مجالس العزاء ومجالس اللطم على الصدور، هذه كلها هي إحياء حقيقي لقضية سيد الشهداء عليه السلام. الإمام الباقر عليه السلام، وكما لعلنا ذكرنا، لكن مسألة عاشوراء كما قلت هي تتجدد. لاحظوا كيف انطلق بالزيارة إلى قضية غير معهودة في الوقت الذي هؤلاء يقولون قد قتلنا خارجيا، في الوقت الذي يتغنى أميرهم بأنه لا خبر جاء ولا وحي نزل. وهذا الجو الذي استمر بالولاة في الحصار على أهل البيت عليهم السلام، الإمام الباقر عليه السلام يقلب الحقائق. في عاشوراء ماذا يقول؟ يخاطب جده، قال يا أبا عبد الله لقد عظمت الرزية وجلت وعظمت المصيبة، لاحظوا، بك علينا وعلى جميع أهل الإسلام. هؤلاء الذين قالوا خارجين هؤلاء لم يفهموا شيئا. زينب تخاطب يقول إن كنت تدين بديننا، إن كنت أنت ليس لك علاقة لا بالنبي ولا بالأمير ولا بنا أصلا، إنما أنت سلطان تمكنت من بعض الجند، بعض الأقزام، بعض الأدوات، سخرتهم
لقتلنا، لكن أتعلم ماذا صنعت؟ أي فرية ارتكبت؟ أي كبد لرسول الله صلى الله عليه وآله. الإمام الباقر يقول: يا أبا عبد الله، لقد عظمت الرزية وجلت وعظمت المصيبة بك علينا وعلى جميع أهل الإسلام. ثم يقول: وجلت وعظمت مصيبتك في السماوات على جميع أهل السماوات، فلعن الله أمة أسست أساس الظلم والجور عليكم أهل البيت. لاحظوا النقلة التي مارسها الإمام الباقر عليه السلام. هؤلاء يزعمون أنهم انتهت المعركة وصفى لهم الملك، يعتقدون الأمر هكذا. والإمام الحسين بقي على كربلاء 3 أيام، وأخذوا العائلة بهذا المظهر، والإمام السجاد معهم، ودخلوا على يزيد بمظهر ظاهره الذلة. وهؤلاء جذلان فرحة، تقول له زينب عليه يتوقع الأمر انتهى. هؤلاء كانوا يعتقدون. إذن إخواني، لاحظوا ماذا صنع سيد الشهداء عليه السلام عندما تخاطب زينب بهذا الخطاب. أصبح شعارا: فكت كيدك واسعى سعيك. قضية ليست قضية ارتجالية، لا، قضية مسبوقة بعلم، مسبوقة بفهم، مسبوقة بطريقة. هذا دين النبي، لا يمكن أن لا أنت ولا غيرك ولا عشرات من أمثالك يستطيعوا أن يجهضوا هذه القضية. ولذلك إخواني، قضية سيد الشهداء لها حساب آخر. أنا لا أستطيع الآن أن أتكلم بكل شيء لضيق الوقت، لها حساب آخر. أبى الله تعالى إلا أن يبقى ذكر الحسين عليه السلام دائما. ولذلك جميع الطواغيت كلما حاولوا أن يقضوا على قضية الحسين عليه السلام خذلهم الله تعالى شر خذلان. لأن قضية الحسين إلها حساباتها الخاصة، إلها وضعها الخاص. إنسان فعلا إذا أراد أن يدخل إلى معرفة الله تعالى عليه أن يلج إلى سيد الشهداء. في زيارة الجامعة باب الله المؤتمن. الإنسان إذا أراد يجب أن يلتفت. قضية الحسين عليه السلام فيها قضية نبوية خالصة: حسين مني وأنا من حسين. تعرفون أن النبي صلى الله عليه وآله لا يتكلم جزافا. ولذلك الإمام الحسين بحمد الله تعالى خالد. نحن كلما أردنا أن نطور أنفسنا، نطور قابلياتنا، نفهم أكثر، نطلق باب الحسين، عسانا أن نحصل على بركات، على علم، على فكر، على تقوى من سيد الشهداء. والإنسان في كل يوم عليه أن يزداد، كلما تأمل في سيد الشهداء عليه أن يزداد. وكلما الإنسان سيء الحظ كان بعيدا عن الحسين عليه السلام كلما قل حظه من المعرفة، وكلما قل حظه من الفكر، كلما قل حظه من كل المكرمات. الإمام الحسين عليه السلام يقرأ من أكثر من زاوية إخواني، من أكثر من زاوية، لكن تبقى الزاوية العاطفية، زاوية الدمعة، تبقى هي الزاوية الأرجح. والأئمة عليهم السلام مارسوا هذه القضية بهذا المعنى. الإمام الحسين طاقة من الكمال. الروايات الكثيرة تشدد على قضية الإبكاء والبكاء ومجالس الحسين. الإمام الصادق عندما جاء بأبي فروي يتحدث وذكر قضية عبد الله الرضيع، بعض العلويات أراد أن يثيرني لمجلس، جاءته بطفل رضيع للإمام الصادق تذكره بالطفل الرضيع، ضجة العويل والبكاء. الإمام الصادق قال: الباب الباب، انتبهوا، هؤلاء ينظرون إلى دمعة سيد الشهداء يعتبرونها خطرة، وهي فعلا خطرة. هذه دمعة حارة فيها رفض
لا أعطيكم بيدي إعطاء الذليل. هذه دمعة الحسين، هذا معنى لا أعطيكم بيدي إعطاء الذليل ولا أفر أو أقر إقرار العبيد. لذلك إخواني حافظوا على دمعة سيد الشهداء في عاشوراء وفي غير عاشوراء. المجالس بركات من جانب مواساة للنبي، لكن أصل المجلس هو للبركة، تنزل فيه الملائكة الرحمات. مجالس الحسين عليه السلام جدا جدا مهم. على كل حال أنا كان بودي أن أكون أكثر، لكن الوقت أدركنا. نسأل الله سبحانه وتعالى ببركات سيد الشهداء وبهذا الشهر، شهر الحزن، شهر النبي والأمير والإمام الحسن وشهر فاطمة الزهراء عليه السلام وشهر سيد الشهداء، أن يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال، وأن يجعلنا من البكائين على سيد الشهداء عليه السلام، وأن يجعل هذه العيون عيون قريرة يوم اللقاء، يوم نلقى الله تبارك وتعالى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا فيكون موروثا، ولم يكن له شريك في ملكه فيضاده فيما ابتدع، ولا ولي من الذل فيرفده فيما صنع. فسبحانه لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا وتفطرتا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله. اللهم صل عليه صلاة دائمة، وصل على وصيه أمير المؤمنين علي بن أبي طالب، وصل على بضعته الطاهرة المفجوعة فاطمة الزهراء، وصل على ولديها الحسن المجتبى والحسين الشهيد في كربلاء. اللهم وصل على الأئمة الهداة والسادة الولاة علي بن الحسين ومحمد بن علي وجعفر بن محمد وموسى بن جعفر وعلي بن موسى ومحمد بن علي وعلي بن محمد والحسن بن علي. اللهم وصل على السيد السند والإمام المعتمد سليل الأنبياء ووارث الأولياء الهادي المهدي والقائم المهتدي والطاهر التقي الزكي النقي الرضي المرضي، أرواحنا لتراب مقدمه الفداء.
إخوتي أخواتي، أود أن أتحدث عن مقولة الإمام الحسين عليه السلام عندما عرضت عليه البيعة وهو لا زال في المدينة، بعد حوار طويل بينه وبين الوليد ذكر هذه الجملة، قال: ومثلي لا يبايع مثله. ثم ذكر حديثا آخر. هذه الجملة الشريفة من الإمام الحسين عليه السلام حقيقة تمثل خطاً عريضاً وواضحاً لمسألة، وهو أن الإمام الحسين قال: ومثلي لا يبايع مثله. ترى الإمام الحسين يقول: إني لا أبايعه، هذا له مطلب. معنى الإمام الحسين عليه السلام لا يبايع الطرف الآخر لاختلاف واضح بين سيد الشهداء وبين. ترى الإمام عبر قال: ومثلي لا يبايع مثله، كأن أشار إلى نقطة أخرى، وهذه النقطة الأخرى عامة، يعني يمكن أن تنطبق على ما تفوه به سلام الله عليه، وممكن تنطبق على ما قبله، ممكن تنطبق على ما بعده. الإمام عليه السلام في هذه الجملة الشريفة جعل هناك خطين متوازيين لا يلتقيان أبداً. خط مثله سلام الله عليه، والخط الآخر هو خط مثله ذاك الطرف المقابل. والبيعة عبارة عن عدم الالتقاء أصلاً. أنا لا أبايع، أنا لا ألتقي معك أصلاً. لا شك أن هذا الطراز من البلاغة له من الأهمية أيضاً بمكان. هذا شعار الإمام الحسين عليه السلام، بيّن طريقة واضحة للتعامل مع الطرف المقابل، أنه مثلي لا يبايع مثله تحت أي ضغط من الضغوط. لماذا؟ لأن هذا منهج وهذا منهج، التفتوا جدا ماذا أقول، يضاده، فلا يمكن أن يجتمعا. الأمور المضادة حتى الأطفال يعرفونها. الآن عندما يأتي طفل تقول له هذه الورقة سوداء وبيضاء، لا يصدق. قال: لا يمكن، السواد والبياض لا يجتمعا في ورقة واحدة، هي سوداء وهي بيضاء، إما سوداء وإما بيضاء. الإمام أراد أن يبين أن هذه المثلية لي هي عبارة عن منهج، وهذا المنهج منهج ممتد، والمنهج الآخر أيضا منهج ممتد، لكن هذان لا يمكن أن يلتقيا، بينهما تمام المنافرة، بينهما تمام المضادة، وإن أدى ذلك إلى سفك دمه. مسألة بيع التقاء هذا لا يمكن أن يحصل، ولذلك نقرأ هذه القضية بإمعان حتى نعرف أن نتيجتها ماذا؟ نتيجتها شهادة كربلاء. العالم الإمام عليه السلام، العالم يقدم سمعته، يقدم خطه، يقدم فكره
على حياته، أن مثلي لا يبايع مثله. هذه مسألة مفروغ منها، هذا لا يمكن أن يجتمع، لأن هناك عند الإمام صلاح، عنده فساد. الصلاح والفساد لا يجتمع. عند الإمام استقامة، هو عنده إعوجاج، عنده انحراف، فكيف تجتمع الاستقامة مع الإعوجاج والانحراف؟ أن الإمام عليه السلام عنده أمانة، وهؤلاء عندهم خيانة، فلا يجتمع الأمين مع الخائن. لاحظوا الأمانة. الإمام السجاد له مقولة، أنا أتكلم منهج، قال: لو أن الشخص الذي قتل أبي الحسين أودعني السيف الذي قتل به، أودعني، قال هذا أمانة، أنا أرجعه. أمير المؤمنين مسك الماء، قال: اتركوهم يشربون من الماء، هؤلاء أعداؤنا. قال: يشربون من الماء، أنا منهج يختلف. هم مسكوا الماء، منعوا عن الماء عن أمير. الإمام الحسين عليه السلام الحر يجعجع به ب1000، الإمام قال: اسقوهم، هؤلاء آذونا في الطريق، قال: اسقوهم. منهج الإمام يختلف، منهج استقامة وأمانة وعدل ورحمة. هم مسكوا المشرعة، لا تذوق الماء، منعوا عن العائلة وعن الأطفال والنساء الماء. هذا منهج، كيف يلتقي هذا مع هذا؟ الإمام عليه السلام في الأمانة، ويعلمنا النزاهة، ويعلمنا الصدق، ونأخذ منه هذه المعارف. المقابل يسرق ويغصب ويقتل، كيف يجتمع هذا مع هذا؟ الإمام سلام الله عليه منتهى العدل، لا يمكن أن يظلم حتى في واقعة الطف. وضع خده على ولده علي الأكبر، ووضع خده على جون مولى أبي ذر. كان يأتي لهذا المقاتل كما يأتي لولده. طرف المقابل ظالم غشوم، يقتل النفس المحترمة المحرمة. كيف يستقيم هذا مع هذا؟ ولذلك إخواني وأعزائي، وهذا الكلام عام، كما كانت مقولة الإمام الحسين في ذلك الوقت مستمرة إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها، لابد أن تكون هناك ومثلي لا يبايع مثله. استحالة التقاء الفضائل مع الرذائل، استحالة الالتقاء. ولذلك ذكرنا في أكثر من مناسبة، المنازعة الدينية لا تقبل المصالحة، تختلف عن المنازعة الدنيوية، لأن المنازعة الدينية هذا شعارها، مثلي لا يبايع مثله. عليه أن يتحلى بما عندي، أهلا وسهلا. عليه أن يترك القتل والسرقة والنفاق والدجل والظلم، عليه أن يترك، أهلا وسهلا. أما أن نكون بهذين الخطين المتنافرين، الذي أحدهما يرفض الآخر، فيستحيل أن يلتقي. فهذه قاعدة ضربها سيد الشهداء عليه السلام، وبالنتيجة هي مستقاة من جده المصطفى صلى الله عليه وآله. أنا من حسين، النبي صلى الله عليه وآله عرض عليه كل شيء، اترك هذا الأمر. هؤلاء جهلة إخواني، الجاهل مشكلة، الجاهل أو المتجاهل. قد المتجاهل يكون شأنه أصعب، يعرضون على النبي كل شيء مقابل ماذا؟ اترك الدعوة. هذا أمر
خارج عن أن أترك وما أترك. أنتم الآن في الكعبة تعبدون الأصنام وتتخذون آلهة، أنا منهج توحيد، هذا غير هذا، لا يمكن أن يجتمعا. وأمير المؤمنين عليه السلام مر بقصص من هذه القصص التي لا نتحدث، وسيد الشهداء بينها وهو في المدينة: ومثلي لا يبايع مثله. أنا أختلف منهجيا، أختلف منهجي مثل منهجي، لا الإمام السجاد يبايع المقابل، ولا الإمام الصادق، ولا الإمام، وحتى الإمام الرضا. تعرفون جيدا تلك المعاناة التي مر بها عليه السلام، بيع بمقدار أنا أنت لا. وهذه مثلي لا يبايع مثله لاءات سيد الشهداء، أرجو أن نقف عندها. هذه ليست لاءات شعارات، وإنما لاءات حقيقية. الإنسان عندما تكون هناك عنده مصداقية وحقانية وحقيقية يقترب من سيد الشهداء خطوة خطوة. لا أعطيكم بيدي حقيقة، شعار حقيقي ولم يعطي، لا أقر لم يقر، ومثلي لا يبايع لم يبايع. لماذا؟ لأن هذا المنهج يختلف عن هذا المنهج. لذلك إخواني في كل أوقاتنا وأزماننا وعصورنا هذان المنهجان موجودان، هما امتداد إلى صراع قابيل وهابيل. عليه السلام هو الصوت الأقوى بعد أن كان قبل 14 كما يتصورون. هو دائما الصوت الأقوى، يتصورون كما قلت في الخطوة المكنة لهم. لماذا؟ لأن هذا الخط لا يمكن أن يكون تحت هذا الخط. نسأل الله سبحانه وتعالى بمن نحن بجواره صاحب هذه المقولة ومثلي لا يبايع مثله أن نكون من الذين يستنون بسنته وتكون فيهم كل المثل من القيم التي جاء بها سيد الشهداء عليه السلام، وأن يبعدنا وإياكم عن الظالمين والمنافقين والحاسدين والكائدين وكل جهات الانحراف. نسأله تعالى التوفيق لما يحب ويرضى. أرانا الله تعالى في الجميع كل خير، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. والقنوت الثاني بعده إمام الجمعة سماحة السيد أحمد الصافي. صلى على محمد وآل محمد. قد قامت الصلاة يرحمكم الله. ساووا الصفوف جزاكم الله خيرا. الله أكبر. الله أكبر. النية تكبيرة الإحرام يرحمكم الله. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من 1000 شهر، تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر، سلام هي حتى مطلع الفجر.
الله أكبر. قنوت لا إله إلا الله الحليم الكريم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم إني أسألك من كل خير أحاط به علمك، وأعوذ بك من كل سوء أحاط به علمك. اللهم إني أسألك عافيتك في أموري كلها، وأعوذ بك من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. ركوع. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي العظيم وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. سمع الله لمن حمده. سجود. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. بحول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. ركوع. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي العظيم وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. قنوت لا إله إلا الله الحليم الكريم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. لمحمد وآله الأطهار. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. سجود. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. يا ولي العافية. سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. يا سريع الرضا اغفر لمن لا يملك إلا الدعاء فإنك فعال لما تشاء. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. بسم الله وبالله. الحمد لله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. لأمواتنا الأمنية والحشد الشعبي ورحمة لأمواتنا وشهدائنا صلوا على محمد وآل محمد. لتسهيل الأمور وقضاء الحوائج وشفاء المرضى وتعجيلا للظهور الثالثة بأعلى أصواتكم. تسبيح سيدتي ومولاتي فاطمة الزهراء عليها السلام. الله الرحمن الرحيم. إلهي أسكنتنا دارا حفرت لنا حفر مكرها، وعلقتنا بأيدي المنايا في حبائل غدرها. فإليك نلتجئ من مكائد خدعها، وبك نعتصم من الاغترار بزخارف زينتها.
فإنها المهلكة طلابها، المتلفة حلالها، المحشوة بالآفات، المشحونة بالنكبات. إلهي فزهدنا فيها وسلمنا منها بتوفيقك وعصمتك، وانزع عنا جلابيب مخالفتك، وتول أمورنا بحسن كفايتك، وأوفر مزيدنا من سعة رحمتك، وأجمل صلاتنا من فيض مواهبك، واغرس في أفئدتنا أشجار محبتك، وأتمم لنا أنوار معرفتك، وأذقنا حلاوة الصافي أفضل الأعمال الصلاة على محمد وآل محمد. أشهد أن عليا ولي الله، أشهد أن عليا ولي الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح، حي على خير العمل، حي على خير العمل. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. يرحمكم الله. ساووا الصفوف جزاكم الله خيرا. الله الله أكبر. النية تكبيرة الإحرام. يرحمكم الله. الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر. الله أكبر. سبحان الله. سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله، سبحان ربي العظيم وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله، سبحان ربي الأعلى وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله، سبحان ربي الأعلى وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. بحول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر. لا إله إلا الله الحليم الكريم. محمد وآل محمد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. بمحمد وآله الأطهار. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. الله أكبر. سبحان الله. سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله، سبحان ربي العظيم وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله، سبحان ربي الأعلى وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله، سبحان ربي الأعلى وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. الحمد لله. الحمد لله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم تقبل شفاعته وارفع درجته بحول الله. بحول الله.
الله أكبر. الله أكبر. سبحان الله. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي العظيم وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. بحول الله. الله أكبر. الله أكبر. سبحان الله. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي العظيم وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. يا لطيف. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم اجعلنا بالعلم عاملين وبالطاعة قائمين، ولا تجعلنا أسارى في أيدي الظالمين، ونبهنا من نومة الغافلين. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. بسم الله وبالله. الحمد لله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. أفضل الأعمال الصلاة على محمد وآل محمد. إلى شرف النبي وآله وإلى أرواح المؤمنين والمؤمنات نهدي للجميع ثواب سورة الفاتحة مع الصلوات. تسبيح سيدته ومولاته فاطمة الزهراء عليها السلام، ونسألكم الدعاء. صوت يطبق المدى ويحزن السماء، كف ترف في الفضاء براية حمراء. صوت يطبق المدى ويحزن السماء، كف ترف في الفضاء براية حمراء. أنشودة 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 تصبغها الدماء، وصبية ضاقت بهم مهامه الصحراء، وأكبد لهم حر ظماء. فيوم كربلاء فيوم كربلاء فيوم كربلاء. قانونه يمنع حتى الطفل شرب الماء، قانونه يشعل نار الحقد في الخباء، قانونه يمنع حتى الطفل شرب الماء، قانونه يشعل نار الحقد في الخباء.
ويرعب الصغار والنساء. من أرض كربلاء ترتفع الأصداء وتملأ القلوب بالإيمان.